صباح الخير. هلا حبايب، رجعت لكم بفيديو جديد. هسه اني بالباص ورايحة اجيب مواد دولمة وراح نسوي دولمة، واللي اقدر عليه اصور لكم اياه. حبايب قلبي، لا تنسون اللايك والاشتراك والكومنتات الحلوة مثل وجهكم الحلو. شجعوني، حم اريد تحميس، اريد تحفيز انه انزل فيديوهات بعد. حتى صعدت بهذا الاوبان، نزلت من الباص وصعدت بالاوبان. شوف المناظر شقد حلوة. تقريبا شي 7-8 محطات يعني اوصل وانزل. هذا يركض على مود يلحق على الاوبان. توقيت الاوبانات الباصات اوقات، مثلا كل 10 دقايق ضربته يجي، مرات يصير تأخير عادي. حتى راح ننزل الأوبان بالنفق. شوفوا بعدين استعنا حتى الجو. الأغلبية عرب وأتراك. تمام، راح أحاول اللي أقدر عليه أصور لكم شوية من السوق. هنا عرباين، شغلات مال تسوق، صراحة تخفيضات مثل العراق مثل تركيا، نفس السوق بالضبط. هنا قناني مال غاز، كل شي متوفر موجود. شوفوا أكثرهم أتراك وعرب. ألعاب مال أطفال مدري شنو، عجابات. حلوة، شغلات حلوة على الموديل. بعد هاي اللعبة مال الطفل، شوفوا شلون تفتح السيارة كده للطفل حتى يلعب بيها ويتونس. حلوات والله، يتونسون عليها الجهال. كلش حلوة. هذا الجاهل اللي يبكي يسكت عليها. هاي الملابس مال المحجبات، هاي مثل الجبن، كل الألوان، كل شي متوفر بألمانيا. ملابس مستورة، ملابس مال المحجبات. هاي الملابس مال الأطفال، شغلات تخفيضات. مو شرط واحد ما عنده فلوس يجي يشتري، لا طبعا عادي، يعني اقتدى اللي دخل الضعيف، لا مو شرط. شوفوا هاي الملابس مال الأطفال، نفس بالعراق وبتركيا. Al şimdi. هذا الباذنجان اللي تعبان يقصوه ويبيعوه بسعر بسيط، سعر رخيص. يلا حبايبي اروح اشتري سلق ومواد دولمة وارجع لكم ان شاء الله بالبيت. شوفوا هاي الجنط اشكال والوان الموديلات كلها تقليد مو اكليه. اشكال حلوات بس fake يعني مو صحيح، copy. شوفوا كلها أسعار مناسبة وحلوة، يعني مثل هاي مثلا 10 يورو، 15 يورو، الصحيحة ب1000 يورو، 1500 يورو، مو سوا. شوف الموديلات أشكال. هاي الموديلات كلها copy. شوفوا هاي الموديلات مال الضيوف كلش حلوة، تورتات وغلاصات حلوين بشكل. هاي الدلات مال القهوة هم حلوات. هاي شغلات مال كنافة، ثواني، كل شي موجود. بعد كم يوم يجي محرم. هاي الشغلات كلش حلوة للطبخ والثواب، هاي السوالف. هاي العين مال الطبخ مال الغاز. هاي تنانير موجودة. وهاي مال الستاج، كل شي موجود. شغلات حلوة. مفارش فرش. هذا البيض fresh. وهاي الشغلات مال عسل ما عسل كلها fresh صحيح 100%. شغلات زينة. شوفوا من رجعت للبيت صراحة سويت ريوق، مدري شنو كملت ريوق، وبعدين بلشت بالمواد مال الدولمة. السلك قصقصته بالمقص. شوفوا هذا الباذنجان سويته، قطعته وغسلته ونظفته. السلك قصقصته بالمقص مال المطبخ، لأن السلك بالماني كبار. قصقصته وسويت. البصل والجزر والفلفل. الحشوة بيها معجون طماطم ومعجون فلفل ومعدنوس ونص راس ثوم، وخليت بهارات مال فلفل اسود خشنة مشكلة، جميع انواع الفلفل الاسود. هسه اشوف لكم اياه. هاي البهارات جبتها من الالمان، بهارات تركيبة خاصة. شوفوا فلفل اسود مطحون وشغلات بهاراتهم كلش زينة. يعني هالمرة تتبيلة خاصة. خليت معجون فليفلة ومعدنوس وتمن نقعته، وها هي. هسه راح نبلش نحكي نلف الدولمة. أنا خليت زيت زيتون، وراح أخلي السلق، العودان مال السلق النفوفة كلش تحبهن، أخليها بشعر كذا. وبعدين ألف البصل بالأول. سهلة الدولمة، ما أريد لها شي. اليوم البصل جايبته كبار، بس شو طلع قشرة تخين. هسه عندنا شجرة صغار جدا ما نخافوها. كلش صغار مع المحاشي. راح أكمل اللف مال الشجر بهاي الطريقة وارجع لكم. كملت لف الشجر، وهسه راح نبلش نكمل باقي مواد الدولمة. هسه نحشي الفلفل. أبدي ألف الباذنجان، أحشي ها. جاي يسوي؟ أجي ورا الكاميرا اليوم. ورا الكاميرا؟ ها؟ كان عندي شغل. يلا تعال نسلم عليهم. انت بمكاني. ها؟ انت بمكاني. ليش؟ سلمتي. هاك. طبعا هذا الشاي سويتيه يجنن، عاشت ايدك. بالعافية. اي والله يجنن. شوفوا شو الكوب، شوفوا الكوب ابو البزونه. يلا تعال بعد. ما قاعد اخاف، ما قاعد اخاف. انت خلصت لو بعدك؟ حتى كملنا لك الباذنجان، نجي على لا، شو تسوي؟ شو تلفين؟ شو تلفين ستي؟ هسه يجيش، هسه يجيش واحد يجيش ليش لابسه جفوف؟ لا، باوع، المراية دائما مو مثل الرجال. صح. ايه بصراحة. صح. المرأة هي أم البيت، عادي إذا ما لبست جفوف، بس الرجال لا، يختلف. احنا كل شيء من ايد يجي، كل شيء من ايد يجي طيب. بعد شلون لفيتها؟ طبعا. كذي قطع كبار، قصقصوه بالمقاس، قطع صغار، سووا خلوه مرتب. شوف هاي طريقة الفونة، ما أريد له شي سهل. شوفوا كل شي إله حل. نعم. يعني ما عندنا سلق صغار بألمانيا، أكو ذاك اليوم مو جبت. اي بس. بس اليوم من رحت للبازار ما شاء الله اليوم العالم طاقة. شنو هالطاقة هاي؟ من الصبح يعني مو يوم جمعة. مشترين السلك كله. مو يوم جمعة. وذا؟ لأن كلها الجمعة تسوي دولمة. اي احنا اليوم جمعتنا دولمة. جمعتنا الدولمة. جمعتنا دولمة. جمعتنا دولمة. دولمة ولا دولمة؟ أطيب ماكو، أطيب شيء بالدنيا وبالعالم هي الدولمة. طبعا العراقية الصحيحة. بعد لما تقصقصوها شلون تصير حلوة. أنت كملي. شوف لهم الجدر مال الدولمة. أنت كملي شو اسمه هذا الجدر وشوفيهم الجدر، تعالي لي للصالة تلقيني قاعد. اليوم أكمل لف الدولمة وارجع لكم. اليوم شغل. زادت شوية حشوة مال دولمة. نزلت للحديقة جبت ورق عنب، وهسه حبلش ألفها. قد حلوة. إذا عندكم بلكونة حديقة حاولوا، أنصحكم حاولوا تزرعون عنب بالحديقة، حتى لو ما عندكم لا بلكونة ولا حديقة تقدرون تجيبون سندانة مع العنب من المشاتل وتخلوها بالممر ببيتكم. كل زين. شوفوا ورق العنب الفريش. سبحان الله، أحس زراعة العنب بالبيت مباركة. شوف تخبى من الحديقة. قبل سنتين جبتها للشتلة من الألمان. بيت شو اسمه اشتريناها بوقتها، يمكن ب6 يورو، مو؟ ها؟ 16 يورو. 16 يورو شتلة مال عنب اشتريتها وكبرتها، بس هسه تحتاج عناية بالحديقة، يعني رايد لها شو اسمه خشب وكذا حتى نربيها أكثر. شلون فادني يا ربي ذني الورقات مال العنب. آخر ورقة، آخر حشوة. كملت لف جدر الدولمة كمل. انا حشوف لكم. شوفوا هسه راح اخليه على النار. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم بارك. هسه نخلي جدر الدولمة تحمس، وراها شي نسوي؟ نقبغها وننسيها على نار هادية. هسه راح ابلش امسح الميز. هسه كل شي تمام. شنو مطايفة هواية؟ خاشوقة واحدة، خاشوقة واحدة ضايفة هواية. مو معجون؟ الله بيت ابو عبد توصلكم ان شاء الله. يا رب، يعني ما احب الدولمة حمرا زايد، بس يلا مو مشكلة، خلينا نشوف. كأنه ضفت لها مي، شو اسمه، معجون هواي. ها؟ تقريبا glass وشوية مي. نضيف لها شوية ملح ولايمون دوزي. نعم. تعالوا. هذا سمعتها تخبل. ايوه دبش رمان. هذا شوية يعطيها. اي. يعني شلون نقول حمار اقوى، سواد اقوى. اي. وطعم حلو. وراح نضيف لها ملح شوية وليمون دوزي. الملح شو ضفت انتي تقريبا؟ ما ادري، يعني ضبطت وخلاص. وحدك لو ستي؟ ليش تسويها مالحة؟ انت وحدك لو ستي؟ بس ثانية. كافي. اي. اني هواي شغلات عدوي، الملح، الدهن، مو؟ لا مندوزة الماني. اي. بس طيب. طبعا دنيا النهار عندنا دنيا الظهر الساعة 3:30 ومشغلين ضوء لأنه ظلمة من الغيوم والمطر. مطر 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 مطر. نيالكم أهل العراق والله العظيم. شنو يا ريت كلهم أجيبهم وأخليهم بألمانيا على هذا الحر. شنو يعني غير الحر درجة 48 البارحة؟ يقولون 51 واصلة بالعراق. أنا البارحة ولد. اكتبوا لي بالكومنتات من أي محافظة وشقد درجة الحرارة عندكم. احنا درجة الحرارة عندنا 16 مدري 18، بس مطر دق مطر والله العظيم. كمل خلطها. ونرجع وياهم نسوي لنا فيديو طويل. هاي، شنو هاي الريحة؟ نزلت من الباص كمان اشتميت سويت الدولمة. يعني عبرت الشارع؟ سوي دولمة. سوي دولمة. تعالي. Hello guys، أنا جاية من المدرسة، تعبانة، آسفة خشيتكم قبل بس تعبانة شوية بس واني هم اسفة من لين بقيت نايمة وقعدت متأخرة عن المدرسة. إيه. من ورايا الساعة 7:30. يلا تعالي تعالي تعالي. الله، ما شاء الله ما شاء الله، شلون امطار يا ربي! شوفوا المطر، يعني تخيلوا كل مطراية هالكبرها. يا سبحان الله. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. تمزيل جيت قبل المطر دقيقة، تمزيل قبل دقيقة عبرت الشارع. ايه خطية. يلا تعالي شوفي الدولمة. الجدر. افتح لها الجدر، خاف عليها. أنا خلي تشوف. أخلي بوصل. لا. او في الجنطة بشدبها تتوديها لغرفتها. يلا افتحي لها الجدر الدولمة، تشوفيها فوقها. أنا أعرف. لا، مو بي، لا مو بي، لا مو بي، مو بي. عوفها عوفها، يلا خلي افتح لك القلوب. عادي، ترى ما مو حار هو هسه. نعم، افتح لك اياها. أوه، خنفشاوي خنفشاوي كده. خنفشاري، عرفت فدوى الحلقة الحلو. قولي خنفشري. شوف المطر يا ربي. أي أكلة صار عندي. خدتوه واعصب لي الدولمة. صار عندي بحر بحلقي لأن المي اجى. قامت تتنطق. okay. هسه رح اخلص واني رح اروح اسوي واجبات واسوي شغلات المدرسة. يلا. bye. بسم الله. اوه. يا ما شاء الله، بسم الله. جنن. طيب، هذا الطفار. ها. هذا الطفار، ما شاء الله. wow wow، خير دولمة والله. عاش ايدك. بس شوية مكثر من المي. مو هذا خضار. اي. خضار هذا. طعم خضار، اي. ما شاء الله، الحمد لله. الحمد لله. شوف المطر. شوف المطر مستمر، أمطار. جيبي شلون طماطة كرزية تاخذها تزرعها بالحديقة. حبايب قلبي، البارحة تعرفون الدولمة الزينة وياها مطر ايش صار؟ بوخ، ضربنا الدولمة وعفنا كل شيء. اليوم شوي الحمد لله شمس، جينا ناخذ طماطة من هاي الجوز، هاي طماطة كرزية. تخبر. هاي شتلات ورود. wow، ناخذ؟ لا، ناخذ ورود هالمرة، خلينا نشوف الجو مو هالقد، الجو مو هالقد. الجو حار. إيه. شوف هذا الورد. شوف شلون الورد هذا. يا ربي. حبايب قلبي، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. البارح ما ختمنا الفيديو، اليوم ختمنا لكم لان قلنا لكم ضربنا والجو حار صار، ماكو هيجي. واليوم هاي الشمس، الحمد لله، خير من الله، ونرجع وياكم فيديوهات حلوه وجديده تجنن وتخبل مثلكم. bye. bye. Samstag, da holt es ja wieder raus, ne?